السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 13 بارتي 13 من سلسلة شروحات المادة ديال الاناليز فينانسيير ديال سيمستر 4. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشرح لكم لي بيلون فونكسيونيل. أنا في الفيديو اللي درت من قبل شرحت البيلون فونكسيونيل، ولكن ما شرحتش كيفاش ممكن أننا نديرو الطابلو ديال البيلون فونكسيونيل، اللي نديرو دوك لي غو تريتمون اللي كنديرو البيلون كونطابل باش نحولوه بيلون فونكسيونيل. يعني ما درتش لكم الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل. هادشي ديجا شرحتو، ماشي مشكل نعاودو، ودابا غنخدم معكم كيفاش نديرو الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل. دونك بالنسبه للبيلون فونكسيونيل est un bilan dans lequel les ressources et les emplois sont classés par fonction. دابا البيلون فونكسيونيل هو واحد البيلون اللي كيكون هادوك les classes, les faits, يعني دوك les ressources, les emplois, l'actif ou le passif, تيتكلاساو selon la fonction. selon la fonction. Donc هنايا كنميزو بين ثلاثة الأنواع ديال لي فونكسيون. كاين لا فونكسيون دو فينانسمون. La fonction de financement, c'est l'ensemble des opérations financières de l'entreprise. هو المجموع ديال لي زوبيراسيون فينانسيير ديال لونتربريز، هما السيكل دو فينانسمون، بحال لي كابيتال بروبر، بحال لي ديت دو فينانسمون، بحال داكشي ديال لي كريدي، لي زامورتيسمون، لي دوتاسيون دامورتيسمون اكسيتيرا، لي بروفيزيون. كاين اوسي لا فونكسيون دانفستيسمون. لا فونكسيون دانفستيسمون هي لاكيزيسيون دو كابيتال فيزيك او فينانسي، يعني داكشي ديال لي موبيليزاسيون، لي اكسيون، لي تاتر اكسيتيرا. وكاين لا فونكسيون ديكسبلواتاسيون، c'est l'activité productrice de l'entreprise. La fonction d'exploitation كاين فيها دوك الانشطه اللي عندها علاقه بالنشاط الاساسي ديال لونتربريز اللي كتربح منها الانتاج. دونك هادشي راه ديجا شرحتو. دابا نشوفوا ستركتور ديال البيلون فونكسيونيل. لو ستركتور دو بيلون فونكسيونيل بالنسبه للاكتيف. الاكتيف مناش كيتكون اول حاجه كنشدو اكتيف ايموبيليزي بريت، يعني لا سوم توتال ديال لاكتيف ايموبيليزي بروت اللي كيكون فيه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون فينانسيير. لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون. دابا لاكتيف سيركيلون كنقسمو على جوج في البيلون فونكسيون، كنقسمو لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون و لاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون، لان كاينين دي زيليمون اللي هما دي زومبلوا في لاكتيف سيركيلون اللي ما عندوش علاقه بالاكسبلواتاسيون، دونك كندير لهم كلاس ديالهم خاص هو الاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون. دونك هنا شنو كنشدو؟ اكتيف سيركيلون بروت شنو كيكون فيه؟ هما بوست ديريكتومون ليي او سيكل ديكسبلواتاسيون، هما دي بوست اللي عندهم علاقه بالاكسبلواتاسيون ديال لونتربريز، اللي هما لي ستوك، لي كريونس كليون اي لي كونت دو ريغولاريزاسيون. دونك هادو هما. بالنسبه لاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون شنو كيكون فيه؟ هما لي بوست نون ديريكتومون لي او سيكل ديكسبلواتاسيون، هما دي بوست اللي كاينين في لاكتيف سيركيلون ولكن ما عندهمش علاقه بالاكسبلواتاسيون، دونك كندخلوهم في اكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون اللي هما لي تي في بي، لي تيتر اي فالور دو بلاسمون، لو اوتر ديبيتور. لو اوتر ديبيتور هادشي اللي معروف، هاد لي كون ديال اوتر ديبيتور، لي كريونس سير سيسيون دي زيموبيليزاسيون، واخا داخله هي في لي كريونس كليون ولكن راه ما كايناش في الاكسبلواتاسيون، دونك كتخرج. راه ابخي غنشرح لكم هادشي بالتفصيل. اوسي كاين عندنا لا تريزور اكتيف، هذاك معروف، هذاك فيه لا بانك اي لا كاس. بالنسبه للباسيف لي ريسورس ستابل ولا لي ريسورس ديرابل هما لي فينانسمون بيرمانون، تيكون فيهم لي كابيتال بروبر، لي زامورتيسمون اي بروفيزيون دو لاكتيف، تنجمعوا دوك لي زامورتيسمون لي بروفيزيون ديال لاكتيف كنزيدوهم من هنا، لي ديت دو فينانسمون، لي بروفيزيون ديرابل بور ريسك شارجي ديجا شرحتو. بالنسبه للديت ديكسبلواتاسيون هما الباسيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون اللي كيتسموا ديت ديكسبلواتاسيون، اللي هما بوست ديريكتومون لي او سيكل ديكسبلواتاسيون، ولكن هما سو سون دي كونت دو باسيف سيركيلون اللي هما لي ديت انفير لو فورنيسور، لي كونت دو ريغولاريزاسيون باسيف. بالنسبه لي ديت اور اكسبلواتاسيون ولا باسيف سيركيلون او اكسبلواتاسيون كيكون فيه لو بوست نون ديريكتومون لي او سيكل ديكسبلواتاسيون، باغ اكزومبل لي زوتر كريونسي، مثلا لي اي اس، مثلا لي ديت سير اكيزيسيون ديزموبيليزاسيون، هادو ما كيدخلوش هنايا. او تريزوري باسيف راه فيه الكريدي دو سكونت، كريدي تريزوري، البنك سول كريديت، هذا غير ستركتور ابخي نشرح لكم هادشي بالتفصيل. هنا
دابا نشوفوا الطريقه باش كنديروا لو موديل دو كونستركسيون دو بيلون فونكسيون، كيفاش كنديروا الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل. دونك شنو كنديروا؟ لاكتيف ايموبيليزي بالنسبه لي زومبلوا ستابل، يعني الاكتيف ايموبيليزي كنشدوا لاكتيف ايموبيليزي بالبغيت لو مونطون بغيت ديالهم، ما كنشدوش النت بالبغيت اللي كيكون فيه les immobilisations incorporelles, les immobilisations corporelles et les immobilisations financières. فيهم les intérêts corris déduits, ils sont portés dans l'actif circulant à exploitation. هاد les immobilisations financières, هادوك les intérêts corris et déduits. شنو هما les intérêts corris؟ هما هادوك les intérêts اللي هما دوك les intérêts المستحقة. وهاد les intérêts, ce sont des intérêts reçus. يعني ce sont les intérêts reçus par l'entreprise. هما les intérêts corris. يعني واحد الفوائد مستحقة ديال l'entreprise هي اللي كتسالى شي واحد. Par exemple, ce sont des intérêts reçus. يعني sur les créances. Donc, هاد les intérêts corris déduits, ils sont portés dans l'actif circulant exploitation. Donc, هادو فين كنديرهم؟ كنديرهم في l'actif circulant او exploitation. كنجيبوهم هنا. يعني كنقصهم من les immobilisations financières. راه كيعطيكم remarque كيقول لك ان les immobilisations financières par exemple هاد les immobilisations financières مثلا les créances مثلا les créances immobilisées يعني les prêts immobilisés كيكون فيهم واحد الانتيري كوري ديدوي. دونك هاد الانتيري كوري كتنقصوه من les immobilisations financières وكتزيدوه في لاكتيف سيركيلون اكسبلوطاسيون. مفهوم؟ هنا كاين هاد لي شارج ا ريبارتير. هاد لي شارج ا ريبارتير راه كتنقص من هنا، كتنقص من هذا لي شارج ريبارتي. واخا هاد لي شارج ريبارتي قليل فاش تلقاوها في شي اكزيرسيس، قليل فاش تلقاوها، دونك حتى هي كتنقصوها. دونك كتنقص اوسي كنقصوا لي بريم. دونك هادي راه كتنقص اوسي كنقصوا لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون. لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون راه كتنقص من لاكتيف ايموبيليزي. فين كتزاد في لي ريسورس دوراب، يعني كتزاد في لاكتيف في فينانسمون بيرمانون في الضبط. فين كتزاد في لي ديت ا لون تيرم، كتزاد في لي ديت ا لون تيرم. وشنو كنزيدوا لا فالور بروت دو بيان بري اون كريدي باي. هذيك لي ماشين ولا لي ماتيريال بري اون كريدي باي باغ كونترا دي كريدي باي كنزيدوا البريت ديالهم في لي زومبلوا ستابل في لاكتيف ايموبيليزي. دونك هذه هي لي روتريتمون اللي كنديروا لي لاكتيف ايموبيليزي بالنسبه للبيلون فونكسيونيل. دونك كناخذوا لاكتيف ايموبيليزي بالبريت، كنقصوا منه لي زانتيغي كوري ديدوي اللي عطاوها لكم، كنقصوا منه لي شارج ا ريبارتير، وكنقصوا منه لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون، وكنزيدوا ليه لا فالور بريت دو بيان بري اون كريدي باي. فهم؟ دابا نشوفوا لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون بريت. دونك كناخذوا لي ستوك بالبريت، كناخذوا لي كريونس كليون بالبريت. وشنو كنزيدوا لهم؟ كنزيدوا لهم l'effet escompté non échu. Effet escompté non échu. شنو هو l'effet escompté non échu؟ هما هادوك لي زيفي اللي انا درت ليهم ليسكونت في لا بنك ولكن مازال ما انتهت الصلاحيه ديالهم. كيفاش مازال ما انتهت الصلاحيه ديالهم؟ يعني ان كنعرفوا حنا في لوكا ديال لي فيت كوميرس ملي كندير ليسكونت ديال لي فيت كوميرس راه لا بنك واخا كيخلصني لا بنك يعطيني هذاك لا فالور اسكونتي، كيعطيني الفالور اسكونتي ديالي كيخلصني، راه تيسجل عليا واحد الكريدي ديسكونت تيجي الكليون يخلص في لا دات دو ليشيونس عاد كيحيدها سميتو. دونك هاد الافي اسكونتي نون ايشي يعني مازال ما انتهت المده الصلاحيه ديالو، مازال الكليون مشى خلص. دونك كنزيدو هنا كنزيدو في لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون بروت مع هذا. اوسي تيكون في لافونسي ا كونت فيرسي، هذا معروف. لي كريونس فيسكال ولكن سوف اي اس، يعني كنقصوا الاي اس. اللي قال لك مثلا هذه الكريونس فيسكال فيها واحد المونطون ديال الاي اس كتنقصوا من لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون في كتزيدوا في سيركيلون اور اكسبلوطاسيون، لان الاي اس ما عندوش علاقه بالاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز. اوسي كيكون لي شارج كونستاتي دافونس، هذا كيكون في لوكا ديال لا ريغولاريزاسيون دي شارج اي برودوي. بالنسبه لاكتيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون بريت شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه لي كريونس ديفيرس، لي زانتيغ كوري، يعني هاد لي زانتيغ اللي نقسم لي موبيليزاسيون فينانسيير كنزيدوهم هنا. كيكون لي كريونس دي اي اس، هاد لي كريونس دي اي اس اللي نقسم من لاكتيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون كنزيدو لاكتيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون، او لي كريونس سيغ ايموبيليزاسيون. دابا هاد لي كريونس كليون
الا كان قال لي واحد الكريونسيغ ايموبيليزاسيون راه كنقصها من هاد الكريونس كليون. وفين كنزيدها في لاكتيف سيركيلون او اكسبلوطاسيون لان ما عندهاش علاقه بالاكسبلوطاسيون. Enfin, l'actif de trésorerie, le trésor actif, هذا كيكون فيه غير لي ديسبونيبيليتي هما لا بنك اي لا كيس داكشي هذا ما كيكونش فيه شي حاجه. انا دابا كنخدم معاكم غير سامبليفي البينو فونكسيون سامبليفي. راه كان واحد فيه ابروفوندي الناس ديال لافاك ما كيقراوش لان شويه قاصح ومديطايي بزاف، يعني شويه قاصح فيه دي زيليمون ما عمركم قريتوهم. دونك حنا كنخدموا غير سامبليفي، واخا هذا راه كاين شي حوايج كاع ما كتقراوهمش فيه. المهم انا كنعطيكم غير ليسونسيال اللي كتخدموا به. بالنسبه لك الفينانسمون بيرمانون لي ريسورس ديغابل، لي ريسورس ديغابل كيكون فيهم لي كابيتال بروبر، كيكون فيهم لي بروفيزيون بور ريسك شارج، لي زامورتيسمون اي بروفيزيون دو لاكتيف. كنجمع لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون دو لاكتيف كنزيدهم هنا، كنجمعهم كنزيدهم. كنجمع اوسي لامورتيسمون كيميلي دي بيان اون كريدي باي، هذاك الكيميل دامورتيسمون ديال الكريدي باي كتكتبوه لان ضروري كيعطيكم واحد مثلا اكزومبل واحد لا ماشين تشرات كريدي باي تعطيكم البروت ديالها، البروت ديالها كتدخلوه في لي زومبلوا ستاف في لاكتيف موبيليزي وكتحسبوا لامورتيسمون، كتحسبوا لو كيميل دامورتيسمون ديالها. ضروري كيعطيكم لا ديغي دي في، كيعطيكم شحال داز عليها من المده فاش استعملتها لونتربريز. دونك حنا كنحسبوا لو كيميل دامورتيسمون ديالها، يعني من النهار اللي دخلت لونتربريز حتى النهار فاش درنا هذا البيلون شحال ديال المده ديال الكيميل دامورتيسمون كنحسبوها. غنشوفوا ليكزومبل ان شاء الله نشرح لكم كيفاش. دونك كنزيدوا aussi que qu'on fait l'idée de financement à l'exception des CBC et soldes créditeurs, le banque et les intérêts que ces derniers sont portés dans les dettes hors exploitation. La même chose. هاد les dettes financières que les intérêts curés. شنو هما les intérêts curés؟ Les intérêts curés هما هادوك les intérêts ديال les emprunts ديال les dettes. les intérêts اللي خصنا نخلصوه هادو راه كيكونوا غيسي، اما هادو كيكونوا فيرسي لونتربريز اللي خصها تخلصها. دونك كنقصوهم لي ديت فينونسيير وكنزيدوهم فين؟ كنزيدوهم في لي ديت اور اكسبلوطاسيون، يعني لي باسيف سيركيلون اور اكسبلوطاسيون. هذا الا قالها لكم. اوسي كيكون بار كوريسبوندون او فينونسمون دو كريدي باي. شنو هو البار كوريسبون؟ هو ديك الفينا ديال الكريدي باي. الفينا ديال الكريدي باي كنزيدوها. شنو هي الفينا ديال الكريدي باي؟ هو هذا الفالو بري ديال الكريدي باي ناقص هذا الكيميل دامورتيسمون ديال الكريدي باي اللي دخلتو هنا. الفينا كتزيدوها هنايا، حتى الفينا كتزاد. بعباره اخرى باش تكونوا انتيليجون، راه الفالور دو كريدي باي راه البريد كتدخل هنا، حتى البريد كندخل هنايا. البريد كندخلوها نزيدوها في لومبلوا ستابل، حتى البريد راه كتزاد في لي ريسورس ستابل. وغير البريد اللي كتزاد في لي ريسورس ستابل تقسم، واحد لابارتي كتمشي للكيميل دامورتيسمون، واحد لابارتي كتمشي للفينا. يعني هذا هو لا باز. يعني نتوما تكونوا اذكياء، ما تيعطيكم البروف هذا الكريدي باي خافي لا تلفوا في الكالكيل ديال لامورتيسمون داكشي، شدوا غير البريد زيدوه هنايا والبريد زيدوه هنايا. غير الا قال لكم الاستاذ وضحوا لي، الا قال لكم الاستاذ وضحوا لي ضروري خصكم ديروا لا كيميل دامورتيسمون المونطون ديالو، ديروا الفين المونطون ديالو. غير دابا يجمعنا الكيميل والفين يعطينا نيت هذا المونطون اللي باش زدنا هنا. خصو يكون داكشي ايكيليبري. بالنسبه لي ديكسبلوطاسيون اوسي هنايا كنقصوا دوك لي بريم دو رومبورسمون. هاد لي بريم دو رومبورسمون اللي نقصت من هنا راه كنقصهم حتى هنا، نسيت هنا ما درتهاش. لي بريم دو رومبورسمون اللي كيتنقصوا من هنا كيتنقصوا حتى من هنايا، كيتنقصوا من لي ريسورس ديغابل. بالنسبه لي ديكسبلوطاسيون يعني الباسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون كون فيه افونس اي اكونت ريسي لي ديت فورنيسور. ولكن هاد لي ديت فورنيسور راه كنقصوا منهم لي ديت سيغ ايموبيليزاسيون كنزيدوهم هنايا. لي ديت سيغ ايموبيليزاسيون ما عندهمش علاقه بالاكسبلوطاسيون كنزيدوهم هنايا. لي ديت فيسكال اي سوسيال ولكن كنحيدوا منه اش الاي اس، لان الاي اس كيتزاد في لي ديت او اكسبلوطاسيون. الاي اس كنقصوه منه وكنزيدوه هنايا. والبرودوي كونستاتي دافونس هنايا. بالنسبه لي ديت او اكسبلوطاسيون كيكون فيهم لي ديت ديفيرس، لي زانتيري كوري سور امبران. هاد لي زانتيري اللي نقسم لي ديت دو فينونسيير لي ديت دو فينونسمون كنزيدهم في لي ديت اور اكسبلوطاسيون ولا باسيف سيركيلو اكسبلوطاسيون. زانتيري كوري سور امبران. هاد لي ديت دو اي اس لان لي ديت فيسكال مثلا كيقول لي راه داخل فيهم واحد الاي اس، الاي اس كنقصوا من هنا وكنزيدوا هنايا. ولي ديت سيغ ايموبيليزاسيون كنقصوا من لي ديت فورنيسور كنزيدوا لهنايا. دونك هذا هو لي ديت او اكسبلوطاسيون. بالنسبه للباسيف دو تريزوري هو هادوك لي دو كوفر بانكير ولا سولد كريديتور دي بانك اكسيتيرا ولا لي في الكريدي ديسكونت. شنو كنزيد ليه؟ كنزيد ليه واحد الافي واحد الافي اسكونتي نو ايشي، يعني مازال ما تخلص، مازال ما انتهت المده الصلاحيه ديالو كنزيدو هنايا. دونك هذا هو ستركتيكسيون ديال البيلون فونكسيوني. وضروري خاص الطوطال ديال لاكتيف خصو يساوي الطوطال ديال الباسيف ضروري. حتى واحد الريزومي سامبل باش تفهموا.
بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف ايموبيليزي كنشدو المونطون بريت كونطابل يعني البريت، كنزيدو ليهم المونطون بريت دو بيان دو ليزين برايم. ليزين شنو هو ليزين؟ هو الكريدي باي. ليزين هو الكريدي باي، المونطون بريت دو بيان دو كريدي باي، وكنقصوا منهم لي بريم دو رومبورسمون. هذه تقريبا اللي باش كتخدموا بزاف فاش كيعطوا البروف، هذه الحاجه هذه اللي هاد الريزومي سامبل. بالنسبه لي كابيتو بروبر كنشدو لي كابيتو بروبر، كنزيدو ليهم لي بروفيزيون ديغابل بور ريسك شارج. وراه واحد الحاجه مهمه، راه نتوما هذا مع هذا كتجمعوهم في واحد الكونت، هو الفينونسمون بيرمانون. انا قسمت لكم صافي، اللي قال لكم البروف قسموهم ليا ولا شي حاجه. كنزيدو لي بروفيزيون ديغابل بور ريسك شارج، كنزيدو لهم لي زامورتيسمون بروفيزيون دو لاكتيف، وكنزيدو لهم لامورتيسمون دو كريدي باي. ليزينغ هو الكريدي باي. بالنسبه لي ديت دو لون اي موين تيرم، هادو لي ديت دو فينونسمون ولا ديت لونغ تيرم، كنشدو لا فالور كونطابل ديالهم، كنزيدوهم الفينا دو كريدي باي، وكنقصوا منهم لي بريم دو رومبورسمون. حنا الفينونسمون بيرمانون كنجمعوا فيه كلشي هاد الجوج هادو. بالنسبه للاكتيف سيركيلو اور اكسبلواتاسيون كندخلوا الاوترو ديبيتور زائد التي في بي، وهذا الباسيف سيركيلو اور اكسبلواتاسيون اوتو كريديتور زائد ايتا اي اس كنزيدوه ليهم. دونك هذا هو كيفاش كنخدموا البيلون فونكسيون. دابا ندير لكم واحد الابليكاسيون باش تفهموا هادشي مزيان. دابا نخدموا واحد الاكزرسيس في البيلون فونكسيونيل. دونك on a le bilan comptable suivant de pour le 1 2006. راه مهم التاريخ نشوفوه لان غنحتاجوه. دونك لي زيليمون ديال البيلون كونطابل ها هما: actif modifié, prime de remboursement, fonds commercial, terrain, construction, matériaux outillage, matériaux de transport, titre de participation. Alors le brut, l'amortissement de provision et le net. L'actif circulant fait stock, créance ou TVP, trésor actif fait la banque et la caisse. بالنسبة للفينانسمون بيرمانون في الكابيتال، les réserves, l'emprunt et les provisions durables pour risque charge. Pour le passif circulant fait le fournisseur dette envers l'État et crédit discount trésorerie passif. هما لي مونطون ديالهم. واحد الغومارك مهمه بالنسبه لهذه كريونس كليون. كريونس كليون قال لك دون ان كريونس سيغ ايموبيليزاسيون دو 15000 درهم، يعني نحتاجوها باش نديروا لو بيلون فونكسيونيل، باساج من بيلون كونطابل بيلون فونكسيونيل. بالنسبه لي فورنيسور دون ان ديت سيغ ايموبيليزاسيون دو 13 مليون درهم، 13000 درهم، يعني نحتاجو حتى هي. وبالنسبه لثلاثه ديت اونفيغ ليتا فيها واحد 17000 درهم ديال الاي اس. دونك عندنا واحد لانفورماسيون كومبليمونتير. Gagne depuis le 1 2014 une machine utilisée en contrat de crédit bail. La valeur brute de la machine 400 000 dirhams, durée de vie 5 ans, amortissement constant. غادي نحتاجوها في الكريدي باي باش نديروا لها الريتريتمون ديالها. travail à faire. Présenter le bilan fonctionnel. ها هو لو بيلون فونكسيونيل. تيسيتو نوريكم الطريقه باش تبدا. دابا لاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي كيفاش قلنا؟ شنو كنديروا؟ كنجمعوا لو بغيت ديال لاكتيف ايموبيليزي. ها هو البغيت ديالو توتال بغيت كونطابل 785000 درهم حسبتو. شنو كنزيدو ليه؟ كنزيدو ليه مونطون بغيت ديال الكريدي باي. مونطون بغيت ديال الكريدي باي هو 400000 درهم. زدتها ليه. شنو كنقص منه؟ كنقصو منه لي بريم دو رومبورسمون. لي بريم دو رومبورسمون فيها 5000، دونك كنقص منه لي بريم دو رومبورسمون 5000. دونك هذا هو التوتال ديال اكتيف ايموبيليزي في البيلون فونكسيون. ها هي 1,180,000 درهم. بالنسبه لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون. اكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون هذا شنو قلنا؟ كيكون فيه كيكون فيه ستوك ولي كريونس. ها هو ستوك اي لي كريونس غنخدموا بلي بغيت بيان سور 75000 زائد 65000، ولكن ضروري خصنا نقصوا واحد لا بارتي اللي كاينه في الكريونس ديال دي كريونس سيغ ايموبيليزاسيون. كريونس سيغ ايموبيليزاسيون قلنا كنقصوها من لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون، وفين كتزاد الاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون. دونك خصني نقص 15000. دونك باش يخرج لي هذا 125000 هو القيمه ديال الاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون. ها هي 125000. بالنسبه للاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون هذا شنو فيه؟ فيه لي تي في بي وفيه هاد الكريون سيغ ايموبيليزاسيون اللي نقصت من لاكتيف سيركيلون ديكسبلواتاسيون خصني نزيدها في لاكتيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون هي 15000. تي في بي فيهم 13000 نخدموا بلي بغيت زائد 15000 120000. ها هي دونك هذه 120000. وبالنسبه للتريزوري اكتيف راه كيبقى هو هذا زائد هذا 52000 راه كيبقى هو هذا، ما عنده حتى مشكل. نمشيو دابا للباسيف. نبداو بالفينونسمون بيرمانون. فينونسمون بيرمانون شنو قلنا كنديرو؟ كنشدو التوتال ديال الفينونسمون بيرمانون. ها هو التوتال نجبدو من البيلون كونطابل، نجمع هادو جمعتهم
عطاوني 602,000. شنو كنزيدو لهم؟ كنزيدو لهم لامونتيسمون اي لي بروفيزيون ديال لاكتيف ايموبيليزي. ها هما لامونتيسمون اي بروفيزيون ديال لاكتيف ايموبيليزي هما هادو 266,000. دونك كنزيدها ليه. شنو كنزيدو ليه؟ كنزيدو ليه لامورتيسمون دو كريدي باي. حسبوا لامورتيسمون دو كريدي باي. لامورتيسمون دو كريدي باي حنا عندنا الفالور كيفاش راه سان كوميل، هذا راه كوميل، هذا راه كوميل. كيفاش كتحسب لو كوميل؟ عندنا امورتيسمون كونستون، كنشدو لا فالور دوريجين البغي ديالو 400,000 درهم، كنضربو في لوطو اللي عنده 50، دونك لوطو هو 20%، وكنضربو شحال المده اللي دازت من نهار استعملها هذا جيسكا هاد ليكزيرسيس هذا. حنا في لو 1 2016 هو امتى استعملناه؟ لو 1 2014، يعني دوز عندنا 2014 عام كامل، ودوز عندنا 2015 عام كامل، يعني دوز عندنا عامين 2014 2015. دونك يعني جوج، يعني تعطيني 160,000. دونك هذه هي لامورتيسمون اي ديال الكريدي باي. كنقصوا منه البريم دو رومبورسمون، هذه البريم دو رومبورسمون فيه 5,000 راه من البيلون، وكنزيدوا له الفينا دو كريدي باي. الفينا دو كريدي باي هي لا فالور دوريجين دو كريدي باي 400,000 درهم ناقص هذا الكيميل اللي حسبتنا 160,000 هي 240,000 درهم. دونك باش تعطيني فينونسمون بيرمانون 1,263,000 هي 263,000. بالنسبه للباسيف سيركيلون اور اكسبلواتاسيون شنو غيكون فيه؟ غادي يكون فيه الفورنيسور ولي ديت اونفير ليتا. غير دابا الفورنيسور لي ديت اونفير ليتا كاين واحد لي غومارك، يعني الفورنيسور خصني نقسم منه 13,000 درهم ديال لي ديت سيغ موبيليزاسيون، لان لي ديت سيغ موبيليزاسيون ما عندوش علاقه بالاكسبلوطاسيون، دونك هادو تيكونوا اور اكسبلوطاسيون. وخصني نقص هاد الاي اس من لي ديت اونفير ليتا لان ما عندهاش علاقه بالاكسبلوطاسيون. دونك ها هما باسيف سيركيلون ديكسبلوطاسيون. دونك فورنيسور زائد ديت ايتا ناقص ديت سيغ ايموبيليزاسيون ناقص الاي اس، هما نقصتهم عطاتني 80,000 درهم. ها هي كتبتها هنا. بالنسبه للباسيف سيركولون او اكسبلوطاسيون شنو فيه؟ فيه هاد جوج اللي نقص منها هما الاي اس واللي ديت سيغ ايموبيليزاسيون 17,000 زائد 13,000 30,000 درهم هما. وبالنسبه للتريزوري باسيف راه بقى هو 12,000 درهم. الا جينا حسبنا توتال اكتيف توتال باسيف غنلقاوهم مساويين. دونك هذه هي الطريقه باش كنديروا البيلون فونكسيونيل. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكزيرسيس اللي درت لكم. ان شاء الله غنكمل لكم دي زيكزيرسيس اخرين في الماتير ديال البيلون الاناليز فينونسيير، سواء في الاو سي جي سواء في لاكاف سواء لو بيلون فونكسيونيل سواء لو بيلون فينونسيير. ان شاء الله نخدم لكم تمارين اخرى. اتمنى انكم استفدتوا، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.